اللي ما اكلش حواوشي الربيع مستقبله بيضيع. يا سلام على شعار حبيب ما شاء الله. صلاح. هنقول له كلمتين، الاسد في الغابة وعم صلاح منورنا في البابه. شكرا حبيبي. اشتغل معاهم، اوعى. ايوه ايوه. هذا رضا كيبانوا لك الاجواء. كي دايرة هنا؟ قلت رانا غير ندور وناكل، سخفت يا محاينك سخفت. شو شو خوتي، الله يبارك، الرغيف معمر ما شاء الله، الله يبارك. خوتي الكبده تاع حواوشي الربيع. مية مية. هاي خوتي الاجواء هنايا ما شاء الله، والله اجواء الله يبارك. كبده بسم الله. شابه بزاف. عاملين show الله يبارك. ده كبده بالرده. بانيه يعني زي بانيه. زي بانيه. هذه ما كنتش نعرفها هذه. دي ولا ايه؟ هاي اللي انا حواوشي اللي درته خويا، درته بالمرقاز وال fromage. هنايا غير بالمرقاز، وهنايا حواوشي بالكبده، وهاي على الكبده، ومازال طاجن العكاوي راه جاي. خوتي ها ولا العكاوي، العكاوي على بالكم شايله هو الكعاله تاع البقري، يطيبوها يديروها طاجين، وهذا طاجين بيشاميل معروف. خوتنا المصريين هذا الطاجين بيشاميل لازم يكون حاضر في السفرة تاعهم، خاصة في رمضان، يموتوا عليه في رمضان هذا الطاجين. والله الله يبارك، اجواء شابين بزاف، وخوتنا المصريين يعرفوا يرحبوا كما يقول لك، انا مبسوط. هو حواوشي يسبق خوتي، ماشي غير المرقاز وحده، يديروا déjà فيه الكفتة تاعه ويزيدوا لها المرقاز. بسم الله. هاي خوتي حواوشي سبق مع الكفتة ومع الجبنة ما شاء الله. حبايبنا الناس دي شرف ليا ان هم جم النهارده المطعم. ربي حواوشي يحفظك. الربيع. الناس بارك دي الله فيك. محترمه ومنورين مصر كلها. شكرا حبيبي، حبيبي. شكراً. والناس دي منورة شيلها فوق بيكم. دماغنا والله العظيم، الناس دي محترمه والناس دي ولاد اصول. شكراً شيلهم أخويا، فوق شكراً. دماغنا، منور مكان حبيب الله قلبي. ده بنورك حبيبي، حبيبي اللي مش والله هيجي بنورك. حواوشي الربيع حق ايديه. لا اللي ما جاش حواوشي الربيع ما جاش لمصر، ما جاش، ما جاش والله ما جا. شكرا حبيبي. هات بقى هنا حساب، هو مش مركز، معلش مش مركز. معاك.